كاين معك خويا، تفضل. الله يسلمك، صحيت خويا. وخصني يعني تليفون يعني. عندنا بزاف تليفونات حنايا. 5 خويا. 5 غادينا غير في الابيض خويا. نعم. غادينا غير في الابيض. شحال يدير خويا الله يسترك؟ يدير 55. 55. 8500. هذا قيس كبش. صح، ما فيش مساعدة ولا؟ Le prix fixe نبيعو حنا خويا، ما كاينش كيفاش، ماش نبيعو حنايا، ما نبيعوش برا ولا. صح، وانت ما كاينش كيفاش تنحي لي 500 يعني؟ كيفاش نحي لك؟ ما نحيها من شهريتي هكذا خويا 500,000. والله انا قلت راح نتزوج السمانه الجاية، والله خاصني تليفون. خلاص ما نبيعش يا. كيفاه؟ خلاص ما نبيعش. بصح انت ما مديرين لكم باش تبيعوا يعني. الو مساء الخير. الو معك كريم، تفضلي اختي. حاول c'est pour un téléphone s'il vous plaît. واش التليفون راكي تحوسي؟ 5. دير 55 اختي. 55 mais بزاف خويا، علاش؟ صافي اختي، شحال سموتي؟ 22 ans. راهي انت ولا واش ديري في حياتك؟ Je comprends pas بالعربية، je suis en français. انا ثاني ما نهضر en français. واش قلت لي l'école واش نقرا؟ ايه واش ديري في حياتك؟ Dans ta vie واش ديري انت؟ نقرا droit. حنا لينا خدامين نحونا 25%. اها. نقدر نمدها لك normal، ماشي problème كاع. Avec plaisir، والله c'est gentil، c'est trop mignon. كيفاش هي trop mignon؟ ما فهمتهاش، واش معناتها هادي؟ هادي شغل c'est mignon. Merci beaucoup. ما راني خدام دوكا شوية، ماش نعيط لك شي ما تكونيش نديرونجيا ولا. راك en dérangement. هو انت شي ما تكونيش ديرونجيا. J'ai pas compris. اشياء تكوني libre. الحشيه نكون libre، عيط لي. بصح اسمع، كاينه حاجة. نعم. كي تعيط لي الا رفد لك بابا. راك تسمع؟ راني نسمع فيك. الا رفد لك بابا خويا، parce que هو موسوس، قول له تا فين حبها، تسمى راني ناوي خير، on sait jamais. هو ال numéro هذا اخي، كيفاش يرفد لي بابا؟ Non parce que هو موسوس شوية، des fois هكذا كي يصوتي على التليفون. يا خلاص ان شاء الله. Allez, je te bousse. Bye bye. الو الو الو. شكون؟ شكون انت؟ الو. شكون انت؟ راني نسمع فيك. انا منك تحوس. الو. انا منك تحوس. يا عمو. راني نسمع. يا عمو لا غصب بنتك je t'aime والله. كيفاه؟ بنتك je t'aime je t'aime. 24.7 FM. ابراهيم إربان تقبض عليك، بنتك je t'aime قصني بها وخبشت لي المشاعر. عليه. مين جبتها هذه بنتك je t'aime؟ كيفاه؟